انا ما عندي خلاف مع حتى مناصر، انا بالفضل تاع المناصرين ما ننساهش. الانسان يكون صريح لاقصى درجه، المناصرين وقفوا بجانبي ووقفوا بجانب الفريق. يعني نقول لك، لكن كاينه فئة تتحسب sur les bouts des doigts، une dizaine، quinzaine، اللي ربي يهديها. انا نقبلها، الناس تشتم وكل شيء، بصح ماشي l'équipe تفوز والناس تجي اتهام كلي انا يسبوني. انا ما فهمتش انا ليه l'équipe تربح ويزيدوا يسبوني. وان كان انا لقطة ماشي لقطة اللي يفهموها الناس، انا لقطة انا في المقابلات الكل نعبر على اللقطة تاعي كي ندير هكا. هذه اسمه الناس لا فهموها. انا ن demande هذه اللاعبين راهم يديروهم، ما ي suspendiو اللاعبين. donc لا، انا الناس فهمتها وانا درتها للفئه هذه 15 ولا، parce que المناصرين نقول لك قدرهم ونعزهم، وهما اللي كانوا السند رقم واحد في تتويجات.